نشعل شعلة النوروز لنبدأ احتفالنا لهذا اليوم، لتعم الفرحة مدينة الفرات، مدينة الرقة. وأنا هاجي أم مالبات شهيدان دعوت دكن جبوي في خصنا آگیر نوروزه داكو أم نوروز خبر. والآن لتنطلق حمامات السلام من مدينة الرقة. نيروز السلام، نوروز السلام، نوروز الحرية، وبروح.